حاج عبد الله. مين تعالى. اقعد يا عمر. هتعمل ايه يا حاج عبد الله؟ هنتغدى. اتغدى؟ شو شايف شو واكل ولا حاجه؟ اتغدى ايه؟ حاج عبد الله انت ملبوس. ليه يا عمي؟ ها؟ ليه؟ ها؟ ما تاكل ايه؟ انت هتاكل نيتي؟ مالك ليه يعني؟ على اطلق انت راجل مهزأ. ليه؟ انت وقعت قلبي في رجلي نحسبك هتاكل من الشعل اللي انت ماسكه اللي مدخن ده النار. يا عم ده في مسمار هنا في قورت عن كوي. يا راجل ده انت قلت على اطلق اتلبس الراجل ده من كتر القعده واحده اتلبست. طيب يا عم ها. امال ايه نحسبك لا يا عم. رجفتني ده يا واكل حاجه استيراد. استاذ نيتي. امال ايه؟ وانت صغير عن نيتي يا عبد اوه الله. بعدين جايب خالص. طب يلا عشان نشوف المصلحه اللي هنصوروها. طب يا قوم بينا يلا.